ناس مكناس، حنا دابا في Algorithmix مكناس. جينا نكتشفوا واحد النشاط رائع للوليدات اللي من 6 سنين ل 16 سنه. Algorithmix هي اول مدرسه عالمية متخصصة في تعليم البرمجه، الشيء اللي كيخلي نفس ال programme اللي كيتقرا في المغرب هو نفسه اللي غادي يكون في امريكا وكندا وجميع الدول. ومن ما بين الدروس اللي كاينين البرمجة Python، programmation visuelle Scratch، وتطبيقات بلغه JavaScript، وتطوير المواقع. اش مازال كتسناو اخوتي؟ احسن حاجة تقدروا ديروها لوليداتكم هي انكم تسجلوهم. بغيت غير نقول لكم انه عدد المقاعد محدوده، ما تضيعوش هذه الفرصة باش تعاونوا وليداتكم، باش توجهوهم وتوجدوهم لوظائف المستقبل وتنميو التفكير ديالهم النقدي وتطوروهم في مجال التكنولوجيا والمعلومات. خليو لي في التعاليق وقولوا لي كيفاش جاتكم الفكرة ديال هذه المدرسه. اي سؤال مرحبا. المزيد من المعلومات المرجو تواصلوا مع هذا الرقم، وانا غادي نخليكم localisation ديال l'école في التالي ديال الفيديو. السلام عليكم ناس مكناس، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم عندي لكم واحد le très bon plan، mais كنقول لكم un très bon plan راه vraiment هوته همزه ديال بصح. هذا النهار شي حاجة اللي غتخصكم وغتخص وليداتكم، اللي غتنفعهم في المستقبل في حياتهم. شنو هي؟ لقيت واحد l'école، شوفوا هذا ماشي اشهار، طلعت لي هاد la vidéo هذه طلعت لي فيها واحد l'école algorithmique. بقيت جالسة كنتفرج، عجبتني الفكره، عجبني ال concept ديال هادشي اللي ما كانش كيحسبني انه كاين في مكناس. من زهرنا حنا محظوظين ان هاد l'école حلات عندنا في مكناس، جاي بحال شكل ديال centre كيقريو فيه داكشي ديال ال programmation للدراري الصغار، داكشي اللي غينفعهم مستقبلا، داكشي اللي ولا دابا اللي كتشوفوه وليداتنا ولاو كيهزوا التليفون كيلعبوا، ولاو تبارك الله اذكياء. راه كل واحد فينا غادي يشوف ان الطفل ديالو كتلقى عنده واحد النسبة ديال الذكاء متفوقه في هادشي ديال l'informatique. كما قلت لكم جيت ناخذ فكرة باش حتى انا ولدي نقيدو في هذه المدرسة هذه. علاش؟ حيت شوف، بلاصة ما اننا وليداتنا يبقاو يستغلوا داك الوقت الفراغ ديالهم في التخربيق، كيهزوا التليفون كيبقاو يلعبوا فيه، ما كيستافدوش، غير كيلعبوا. اللهم توجهوا، surtout الا لقيتي الطفل ديالك انه مهتم بهذا الشيء ديال l'informatique وديال ال programmation ديال هاد زعما en général، انه كيعرف تبارك الله يلعب، كتعطيه شي jeu كتعرف دغيا كيحلو. المهم هاد المدرسة هذه كتوجهوا فيها تبارك الله اساتذة كفء، وهي على ما قالوا لي انها franchise اللي هي internationale و nationale، يعني كاينه في المدن بزاف في المغرب وكاينه حتى خارج المغرب، في زعما بزاف ديال الدول. شي حاجة اللي زوينة بزاف وجديده، قلت ضروري خصني نجي ندير لكم فيديو مطول مفصل غادي نشرح لكم داكشي en détail باش حتى نتوما تستافدوا معايا. باش نزيد نشرح لكم اكثر على شنو هادشي اللي قلت لكم دابا، عاد نزيد نديطاي لكم حتى راسي كيحرقني، خاصني نديطايي انا كيما انا فهمت، كنبغي نوصل لكم الفكره. كم عزاز اختي عزازين عليا، خصني نوصل لكم الفكرة كما هي. قالوا لي ال programme ديال هاد l'école او هاد le centre كيجي من برا، هو international، ولكن الاساتذة اللي كيقريو هنايا في le centre ضروري ما يكونوا ماشي غير اساتذة كفء ومجهدين وواعرين، خصهم يدوزوا واحد l'évaluation اولا واحد le test باش كيعطيوهم l'accord، باش كيعرفوا la méthode كيفاش يخدموا على الوليدات هنا. ياك لالا؟ هكا كنعرف نشرح، خدميني معاك. المهم كما قلت لكم عندهم واحد le test professionnel اللي هو زعما في شكل باش كيعرفوا كيفاش يديروا يوصلوا الطريقه، يوصلوا الفكرة للوليدات الصغار بطريقة مبسطة وكيمشيو في le même niveau. يعني وليداتكم اللي كيقراو هنا بحال اللي كيقراو في كندا، بحال اللي كيقراو في كازا، بحال اللي كيقراو في الرباط. راه عندهم هما كما قلت لكم c'est une franchise، عندهم بزاف ديال الفروع، فهمتوني؟ نكمل لكم، هما حبيباتي راه عندهم فروع في اكثر من 90 دوله، ولكن الحاجة اللي زوينة فيهم اللي قالت لي السيدة ان عندهم نفس ال niveau كيقراو به، يعني كيما كيقراو في امريكا، كيقراو في اوروبا، كيقراو نفس ال niveau كيقراو بهم وليداتكم هنا في مكناس. يعني بلاصة ما غتصيفط ولدك يقرا في امريكا ولا تقرا في كندا ولا يقرا، غادي يقرا ولدك في مكناس بنفس كما قلت لكم بنفس الطريقه، بنفس ال niveau غادي يكون. والحاجة اللي زوينة انهم كيقراو les cours en anglais، يعني كت améliorer ولادكم انهم يكون عندهم الانجليزيه. وحاجه اخرى قلت لها دابا ولدك ما كيعرفش l'anglais، قالت لي كيمشيو معاهم في نفس ال niveau اللي هما فيه. كاين اللي قلتي اللي عندهم الفرنسية كيقراو français، المهم على حسب les compétences. اصلا الدري الصغير كيكون صفحة بيضاء، اللي عطيتيه راه كيستقبلها وكيكون عندهم طريقه سهله. شتي هادشي اللي كيوريوهم على حسب الدري الصغير، كل واحد والسن ديالو، عندهم من 6 سنين، 7 سنين، 7 سنين، 9 سنين، كي ما كيكونش كتمشيو كتعطيهم داكشي مجهد. لا، déjà هما كيبداو واخا تكون عندهم zéro expérience، حنا كنبداو معاهم من الاول. صافي، يعني واخا يكون الدري كما قلت لك ما عندوش فكره، هما كيبداو لهم à zéro. المهم داكشي غادي يعجبكم. اجي اختي، انا اقتنعت، خصكم نتوما تقتنعوا. L'objet في العالم، donc ندير entrée، دابا هذا l'objet ما يتحلش، نقدر ندير un test اخر. بالنسبة للعنوان هنايا حي اناسي، الدخلة ديال حي اناسي خلاص راها باينه. الا كنتو جايين من جهة الانصام على هاد الجهة هادي، غتفوتوا الفتح المبين بواحد شويه، تلقاو الدخلة ديال اناسي جاية قبل من كافي سرايا، كتدخلوا معاها غتلقاو اول عمارة لا الثانية على يديكم ديال اليمين، ها هي فيها laboratoire. فيها تلقاو بحال هكذا مكاتب ياسين. غادي تدخلوا ال quatrième étage، l'ascenseur خلاص راه كاين، وغادي تطلعوا l'étage الرابع. كما قلت لكم، ها هي المركز راه باين خلاص. انا كنوريكم الدخلة والناس بالضبط، ومرحبا. اي سؤال، كما قلت لكم، numéro التليفون ها هو على الشاشه، تواصلوا معاهم وغادي يجاوبوكم.